السلام عليكم غزالاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم في احسن الاحوال. اول حاجه بعدا بغيت نعتذر لكم على التاخير ديالي او لا على الغيبه ديالي اللي غبت عليكم. كنعتذر لكم، كانت عندي واحد الظروف شخصيه اللي خلاتني انني نغيب عليكم، ولكن تنوعدكم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا كاع الحلقات قبل عرضها على دوزام. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الحلقه 33 اللي هي الحلقه ديال اليوم ديال نهار الثلاث. فهي حلقه جد مشوقه. غادي نبداو الحلقه ديالنا مع مريم ومع كينان. قال لها تاخر الوقت، خاصنا نمشيو نعسو نرتاحو. قال لها قال لها سيري ترتاحي. قالت ليه انت نعس هنا باش ترتاح، وانا راني ولفت نعس فوق من سرير فوق من الارض. هذه عاده ولفتها من عند الام ديالي. فبقات جالسه، بقات هكا كتشوف. بقات كتشوف كينان حتى نعس. وهنا كنشوفوا جوليا مازال كتحاول تصل بقدرات باش تعرف شنو الاخبار. فقال لها ما كاين حتى شي حاجه، ما كيجاوبوش الهواتف ديالهم طافيين، فاكيد غادي يكونوا ماتوا. فقال لها واش عمرك شفتي شي اموات كيجاوبوا في التليفون؟ قالت لي حتى حاجه الان مازال ما محسومه، فضروري يجيب لي شي خبر يكون مؤكد بلا ما تخلي اعصابك كتبقى كتوتر. وهنا كنشوفوا السيده وصال كتحاول تطمئن. فقالت لهم راه حنا كنحاولوا نتصلوا بهم، ولكن الهواتف ديالهم راهم مطفيين. فما تقوليش هاد الهضره هادي لماما، خلي حتى نعرفوا اشنو كاين. قال لها بلا شك راك عرفتي الازمه اللي مرت بها مؤخرا، فما بغيناش نوتروها. وهنا كنشوفوا ان لا سميه حتى هي متوتره، ما دهاش النعاس، كتقول كيفاش حتى التليفون ديال كينان ومريم طافيين. وهنا كيجي عندها عمر كيحاول يسولها على اختو، كيقول لها واش مازال ما جاتش؟ قالت لي هي ضروري غادي تجي، ما غاديش تعطل، غادي نعسو غادي نفيقو غادي نلقاوها جات. وداتو الغرفه ديالو. هنا كنشوفوا مريم بعد ما شافت كينان كيتألم كتحاول تقاد ليه رجليه، وبقات جالسه حداه وقالت هو كيتألم وما كيقدرش يقول باش كيحس. وحاولت تقلب ليه الجرح اللي في الجبين ديالو في ديك اللحظه. تفكرات فاش كان قاسي عليها، فاش كان كيوجه ليها داك الهضره قاصحه. ومن بعد داها النعاس ومشات غمضات عينيها. ومن بعد كينان حتى هو كان ناعس، ومن بعد غادي يحل عينيه وغادي يشوفها. وهنا غادي نشوفوا عائشه بعد ما اتصلت بمريم لقات الهاتف مغلق. من بعد جبدات الصور ديال جميل، بقات كتشوف فيهم وكتبتسم. وهنا شويه بدات كتقول كيفاش انا كنشوف في التصاور ديال هاد جميل هذا، وانا صاحبتي مفقوده، ما عرفتش شنو واقع ليها، وانا مالي، وانا شنو غادي يهمني في هذا الامر هذا، انا فاش غينفعوني هاد التصاور هادو. وهنا كنشوفوا كينان بعد ما داتها عينيها وهي جالسه حداه، حل عينيه وكيشوفها ناعسه. وفي ديك الاثناء هي كتحاول تفيق وكيغمض عينيه كيدير راسو راه ناعس. ومن بعد كتنوض وكتقول كيفاش انا قدرت نعس هنايا. وهنا غادي نشوف هاد اللحظه هادي ان الاب ديال مريم منصور جا عند عائشه وكيحاول يقلب عليها وتيغوت عليها كيفاش انايا ثقت بانها زعما كانت عندك وهي راه ما كيناش عندك، كيفاش فين غادي تكون مشات؟ فقال لها اتصلي بها دابا وعرفيها فين مشات. كاتصلت تلقى الهاتف مغلوق. فقالت لي انا عندي النمره ديال القصر، انا غادي نتصل بهم وغادي نعرف شنو كاين. كتجاوبها السيده وصال وكتعاود لها شنو وقع. فكيقول لها قولي لي كل شيء بلا ما تخبي عليا حتى شي حاجه. قالت لها مشات هي الباترون ديالها لواحد المنطقه سميتها الشيله والهواتف ديالهم مقفولين. فهو بدا كيغوت وقال لها كيفاش هي كتمشي لتما وكيفاش مشات بوحدها، شنو هادشي اللي كتحاول دير مريم. وهنا كنشوفوا على ان صاحب الكوخ جاي وهاز البندقيه ديالو. بعد ما شاف الاضواء ديالو مشعوله في الكوخ ديالو، ضرب واحد الطلقه في الهواء وهما تخلعوا وناضوا هكا. وتيقول لها كينان ما تخافيش. وهاد الاثناء هادي كنشوفوا ان الام ديالو جوليا وتامر مشغول البال ديالهم عليهم ومازال كيحاولوا يقلبوا عليهم. في ديك اللحظه كيجي جميل، ومن بعد ما كتجي بيليس وكتقول لهم راني مشيت حتى لديك المنطقه ولقيت الاضواء طافيين وما كاين حتى شي واحد، يعني ما مشاوش ما جاوش. وكيجي جميل تيقول لها انا كنحاول نتصل بكينان وما كيجاوبنيش. فكيحاولوا يعاودوا لهم اشنو وقع لهم، بانهم مشاو البارح والتليفونات ديالهم طافيين وما عندهم حتى شي معلومه عليهم. وهنا كيسمعهم عمر وكيتوتر و كيبدا يرجف. وهنا كنشوفوا ان صاحب الكوخ كيبدا يقول لهم خرجوا، كيقول لي كاينه غير ما تضربش، حنا غادي نخرجوا. بداك خارج قال لها ما تخرجيش انتي، وهو غادي خارج وقال لها انتي ما تخرجيش.
وقال لي انت شنو كتحاول تسرق، شنو كتحاول دير؟ ومن بعد تبعاتو مريم وخرجت هي وياه. قال لي شوف انا راه ما حاولت لا نسرق لا والو، راه غير وقع لينا حادث ولقينا هاد الكوخ هذا ودخلنا ليه فبقى تعيشوا فيهم. وقالوا لي حنا غير مجبورين باش نبقاو هنا، يعني حنا ماشي دخلنا قصدنا اننا ندخلوا او لا نبقاو، فحنا عارفين ان الحيوانات البريه اللي كاينه على برا. قال لي غير سمعنا حنا راه ماشي كنحاولوا نديروا شي حاجه خايبه او لا نسرقوك. ومن بعد هو يهبط البندقيه ديالو ويقول لهم نتوما هربانين. هو يقول لهم ما خلاوكمش تزوجوا، بقاو كيشوفوا في بعضياتهم وكيستغربوا. كيحاول كينان يقول ليه شنو واقع شنو طرا ليهم، ولكن هو كيرفض يسمع ديك الهضره. وهنا كنشوفوا العائله ديال كينان مازالين تيقلبوا عليهم ومازال كيحاولوا يلقاوهم، او لا يحاولوا يلقاو شي حاجه اللي غادي توصلهم لهم بعد ما لقاو الهواتف ديالهم مطفيين. كيحاولوا يصبروا سمية، تيقول لها ضروري غادي يكونوا غير التليفونات ديشارجاو ليهم. قال لهم ماشي مشكل، حنا غنمشيو انا وتامر نقلبوا عليهم، واكيد ملي غنوصلوا لشي حاجه فحنا غادي نخبركم بها. وهنا كتحاول وصال تنعس عمر من بعد ما رفض وبقى كيسول على اختو. سولها قال لها واش اختي ضاعت؟ قال لها لا. قال لها انا سمعتهم فاش كانوا داويين. قالت ليه لا غير غتنعس تفيق ان شاء الله غادي تلقاها. وما تعطلوا غير في الخدمه، داكشي علاش مازال ما جاوش. وبدا كيدير يدو هكا وكيطلب وكيقول يا ربي ترجع ليا اختي. ومن بعد مسح على وجهه ونعس، غطات وصال وخرجات. وهنا كنشوفوا كينان ومريم كيحاولوا انهم يشرحوا لصاحب الكوخ اشنو واقع واشنو وقع لهم، ولكن هو ما كيتقبلش الهضره وتيقول لهم شحال كتحشموش وشحال انت خجلتي من هاد الهضره هادي. وكذلك البنت اللي معاك حتى هي كتحشم، هادي شي حاجه زوينه من الاخلاق ومن الادب. فمن بعد هما سكتوا خلاو هو كيهضر وكيهضر بوحديتو. كيقول لهم علاش ما خلوكمش تزوجوا هذا. وبقاو في هذه الاثناء هذه غادي نشوفوا كينان غادي يطلب منه الهاتف، غادي يقول لهم الهواتف ديالنا خلص منهم الشحن. قال ليه غادي تخرج برا راه كاينه التغطيه. وفعلا كينان اتصل بخوه تامر وقال ليه حنا راه مزيانين، يعني بلا ما تحاولوا تجيو دابا في الليل حتى الغدا في الصباح وجيو لعندنا. وسير خبر الام ديالي باش ما يبقاش البال ديالها مشغول، وحنا غادي نصيفطوا لك رساله فين كاين العنوان ديالنا، وغدا في الصباح ان شاء الله يجي عندنا. وكيقول ليه صافي صافي احسن حاجه. وكيرجع للقصر. وحنا كنشوفوا تحسين خارج هو وعثمان مشاو كيقلبوا على كينان ومريم، مشاو للمنطقه اللي مشاو ليها فما لقاو حتى شي حاجه. وبدا منصور كيغوت وبدا كيقول اش هادشي درتي يا مريم. وهنا كنشوفوا عثمان قال لي انا ما قصدتش، الا قلت لك شي حاجه فغادي نبقاو حتى الصباح نقلبوا، الا بغيتي نبقاو. قال لي بغيتي تقلب معايا قلب وانا ما بغيتيش فانا غادي نقلب بوحدي. ومنصور قال لي الحمد لله اللي انت معانا الاخ تحسين، والا فكنت غادي نكون انا هنا تالف بوحدي وتنقلب وما عارف ما ندير. فقال لي يلا يلا غادي نرجعوا وغدا في الصباح غادي تكون هضره اخرى. وهنا غادي نشوفوهم في القصر مازال كيهدنوا في لاله سميه. عطاتها واحد الكاس ديال العشب، قالت لها كي شربي هذا غادي يهدأ لك الاعصاب ديالك. قالت لها انا ما نقدر نشرب حتى شي حاجه، خاصني نعرف كي نولدي اشنو واقع ليه. فجلسات وهكا جوليا كتشوف فيهم بقلب بارد بحال ما واقع حتى شي حاجه. وهنا كنشوفوا ميليس انها كتحاول تلقى شي حل تبرد على السيده سميه. وفي هذا الاثناء كيوصل تامر وجميل وكيقولوا لهم هادشي اللي واقع. تيقول لهم راه اتصل بيا وراه كينان بخير وعلى خير، وراه غادي يصيفط ليا العنوان وغدا ان شاء الله غنمشي باش نجيبهم. وهنا غادي يشوفوا مريم وكينان من بعد ما تبادلوا الحديث مع صاحب الكوخ. فهو تيقول لهم واش كليتو شي حاجه؟ كتقول ليه راه لقينا شي حاجه وصيبت واحد الحساء. قال لها هذاك الشيء اللي كان ما غاديش يكفي، انا غادي نمشي نجيب لكم شي حاجه كاينه عندي باش ناكلوا مجموعين، حيت اصلا كنت جاي باش نتعشى ودابا ماشي مشكل ناكلوا كاملين. وهنا كنشوفوا تامر خبر الام ديالو كيف قلت لكم بان الاخ ديالو اتصل بهم وبان ما وقع حتى شي حاجه، وبانهم في الصباح غادي يجيو تعرضوا غير الحديث. ف قال لها تعطلات ليه السياره ديالو في الصباح غنمشي باش نجيبهم. وهنا جوليا حاولت تهرب منهم، زعما راه راسها هكا في العاده كيضرها وخاصها تمشي تطلع للغرفه ديالها. فمن بعد ما طلعت الغرفه ديالها فبدات كتغوت وكتقول لا ما يمكنش، دارت واحد الخديه على فمها وبدات كتغوت بالجد. قالت واش انا كيفاش غادي ندير حتى نتخلص منك كينان؟ انت داير بحال القتل اللي عنده سبعه الارواح، ولكن انا ضروري غادي نقضي عليك. وهنا مريم كتحاول انها تطيب ليكهم
جالسه في المدفأة وهما كيشوفوا فيها. قال لهم صاحب الكوخ انا، حتى انا الزوجه ديالي كانت بحال هكا، وكنت ديما كنجلس وكنراقبها وهي كتبقى طيب. هما كيبقاو يشوفوا بعضياتهم وهو يقول ليه الخطيبه ديالك كتبان على انها خجوله وكتحشم وسعداتك لانها انسانه زوينه وكذلك كتعرف الطيب. فبقى كينان كيشوف فيه ما كيجاوبوش. وهنا كنشوفوا منصور بعد ما رجعوا للمكتب عند تحسين، تجمعوا بيناتهم. قال لي حاول ما تغوتش عليها الا جات، وهدأ اعصابك واكيد غنعرفوا منها اشنو واقع. وقال لي انا دابا كنوصيك بلا توتر وبلا ما تحاول توصل معها لشي حاجه اللي خايبه. ومن بعد تيقول ليه منصور صافي فهمتك، انا غادي نمشي دابا باش نرتاح. وهنا كيمشي وغادي نشوفوا هنايا جوليا كتحاول تصل بقدرات باش تعرف منه المعلومات، فما كتوصلش ليه. كتلقى الهاتف ديالو طافي، وفي هاد الاثناء كيوصل الزوج ديالها، فكتبقى حاضره راسها وكتبقى تشوف فيه. خافت ولا يكون سمعها. قالها مالكي شنو وقع لك، واش عندك شي حاجه؟ قالت ليه لا، واش انت ما كتشوفش هاد القصر هذا كيفاش تحول لمجموعه ديال المشاكل؟ قال لها انا راني طمئنيت على خويا ما وقع ليه حتى شي حاجه، دابا مالكي؟ قالت ليه لا كاين شي حوايج، ومشات وخلاتو. هنا كنشوفوا مريم بعد ما طيبات كينان بدا كياكل بالشوكه، فبدا كيضحك عليه صاحب الكوخ. قال لها شوفي هذا السيد هذا اللي معك حنا مطيبين التكتوكه كيف ما كنقولوا خاصها تكال بالايد والخبز، وهو كياكلها بالفرشاط. ومن بعد كينان بقى كيشوف فيه ويهز الخبز وبدا كياكل. قال لي انا غير كنضحك معاك. ومن بعد قال لهم انا غادي نمشي نطلب منكم الاذن وغادي نحاول نرجع غدا في الصباح. قال ليه لا بلا ما زعما تصدع راسك وهذا. قال ليه لا انا مولف كنمشي وكنضرب مسافات. وهنا كينان كنشوفوه فاق بدا كيغوت. قال لهم بغيت اختي جات عنده لاله سميه. قالت ليه مالك؟ قال انا حلمت بواحد الحلم، شفت اختي في واحد الغابه كبيره، ومن بعد انا كنت شادلها في ايديها ومن بعد ما لقيتهاش. وهي تقول ليه ودابا انت هو انتهى الحلم، غير حاول تنعس وغدا ان شاء الله اختك غادي تجي عندك. قال لها واش تقدري تنعسي حدايا؟ قالت لي واخا انا غادي نعس حداك باش غدا ان شاء الله ملي غتفيق غادي تجي مريم. هنا غنشوفوا ان مريم جمعات دوك الميعنات اللي تعشاو فيهم اللي وجدت فيهم العشاء، فبالها كاينه النعس ومشات باش تغطيه. ومن بعد بقات كتقلب هكا ليه الجرح، كتشوفوا فين وصل وكيف ولا. فكتقول عجبا هو صراحة راه شخص مختلف وكيفاش كيبان بواحد صفة أخرى. فقالت حنا غادي نعسو حتى لغدا الصباح إن شاء الله، وغادي نرجعو للقصر باش نشوف خويا. وكنشوفو هنا جوليا اتصلت بقدرات وقالت ليه هو راه ما ماتش، واش انت غادي تنهي لي هذا الموضوع هذا ولا غتبقي تفلى عليا؟ قال لها لا راه مات. قالت ليه انا قلت لك راه ما ماتش وما غاديش نعطيك لكم انا ديال الفلوس حتى تلقى ليا شي حل كيفاش تهنيني من كينان. وانا ضروري غادي نتهنى من ديك مريم وغادي نخليها تخرج به لا يطريه ليها من هاد القصر هذا. وانت كينان ضروري غادي نصفيها ليك، ولا ما متيش فضروري غادي نزحف وغادي نصفيها ليك. وهنا كنشوفوا كينان ناض لبس الصباط ديالو لبس الجاكيت ديالو بقى كيشوف مريم، ومن بعد خرج وبقى كيستنشق في الهواء النقي وهو فرحان. من بعد ما بقى كيشوف في قطعة القماش وهو فرحان اللي حزبت ليه بها مريم يديه، دار يدو في الجيب بحال ما كاين والو. خرجت عنده مريم قالت له صباح الخير. قال لها صباح الخير. قالت لي انا كيعجبني هذا الجو هذا وصراحة انا ما كرهتش نعيش بحال هاد الحياة هذه هاد او نظيفة. قال لها بصح حياة هاد او نظيفة. يلا غيكمل الهضرة ديالو. هو يجي صاحب الكوخ قال لهم انا جيت جبت لكم الفطور، جبت لكم البيض وجبت لكم لوازم الفطور. فدخل وتبعته مريم ومن بعد تبعهم حتى كينان. وهنا كنشوفوا على ادنى تامر رجع عند الام ديالو قال لها انا غادي نمشي باش نجيبهم. وهي تقول ليه جوليا صيفطات ليها ميليس ميساج قالت ليه بلاش ميليس راها غادي تكون وصلت عندهم، راه مشات في الصباح الباكر. وهو بقى كيشوف فيها ببعض النظرات. وهنا غادي تسالي الحلقه ديالنا. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم الى حلقه ماجيه ان شاء الله. وكنعتذر منكم لانني فريمون مريضه، غادي تكونوا لاحظتوا هادشي في الصوت ديالي، هادشي اللي خلاني نغيب عليكم. فما تنساوش تدعموني بلايك اشتراك وكومونتير، ونتلاقاو في حلقه الماجيه.